الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله أعزائي المشاهدين مع حلقة جديدة من دعاة على أبواب. اليوم سنتكلم عن سرقة السيستاني لأموال الشيعة باسم خمس آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، باسم خمس آل بيت النبي، بيسرق فلوس باسم النبي صلى الله عليه وسلم. أول حاجة، احنا تحدينا الشيعة من قبل مرارا وتكرارا، ولست أنا فقط بل علماء أهل السنة والجماعة من قبل، إن الشيعة يأتوننا بدليل محكم على أصول دينهم. يعني هم مثلا اخترعوا الإمامة، قلنا لهم هاتوا دليل من القرآن الكريم واضح على الإمامة، مفيش. اخترعوا العصمة، اخترعوا الرجعة، اخترعوا التقية، اخترعوا المتعة، اخترعوا الخمس، ما في ولا دليل واضح محكم من القرآن الكريم. فأصول معتقدات الرافضة لا توجد في القرآن الكريم، بل إن كثير من علمائهم القدامى قالوا بتحريف القرآن بسبب هذه النقطة. وضعوا هم بقى آيات من عندهم عشان تثبت ذلك، وزي كتاب فصل الخطاب في تحريف كتاب رب الأرباب، في أكتر من حاول هذا الكذاب نور الطبرسي يضع 2000 رواية، بيقول أنا وضعت 2000 رواية أثبت تحريف القرآن، لأن القرآن لا يخدم دينه. المهم، الشاهد اللي معانا النهارده ان الشيعة بيستدلوا على الخمس ليس من القرآن الكريم. السيستاني بدأ يسرق اموال الشيعة باسم الخمس، كل حاجة يسرقها. الشيعي لو اشترى قلم وعدى عليه سنة والقلم غالي لازم يخمسه. الشيعي لو اشترى غسالة، امرأة اشترت غسالة، عدسات لاصقة زي ما انا هبين الآن تخمس. كل شيء عند الشيعي اشتراه يخمس، لا دام عدى عليه السنه لازم السيستاني ياخد الخمس بتاعه. فاحنا قلنا للشيعه ايه دليلكم على الخمس؟ احنا اهل السنه والجماعه نقول ان الدليل على الخمس قال الله تبارك وتعالى: واعلموا ان ما غنمتم من شيء فان لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين الى اخر الايه. فنحن نقول اهل السنه والجماعه ان الخمس بيكون في ايه؟ خمس الغنائم، بيكون في الغنائم فقط الحربيه. انتبه عزيزي المشاهد، غنائم حربية في القتال وما شابه ذلك، هذا الخمس بيؤخذ من هذه الغنائم الحربية. أما خمس المكاسب بيجي منين؟ ما عندهم دليل. اما شفنا السيستاني بيستدل، يعني صراحة استدلال مضحك ومبكي في نفس الوقت، مبكي على عوام الشيعة الذين يعني يسرق منهم الأموال. السيستاني ما استدل على الخمس في موقعه، ماذا يقول؟ يقول السيستاني: وأما دليل الخمس فالآية الكريمة: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فإن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى إلى آخر الآية. فاستدل بهذه الآية، قال دي الآية دي بتثبت خمس إيه؟ الغنائم، كما تكلمنا، غنائم الحرب، الغنائم الحربية. طيب اما غنيمة الحرب، اما نيجي دلوقتي نقول له طيب خمس المكاسب اللي انتوا بتاخدوه دلوقتي، انا اشتريت كتاب، ده حتى الكتاب عندهم بيخمس. لو انا اشتريت كتب وهذا الكتاب لم يعني اقرا فيه طوال السنه، لازم اطلع خمس هذا الكتاب. يعني لو شريب 100، شوف خمس ال100 واطلعها، لازم اديه للسيد السيستاني. شوف السرقه يعني وصلت الى اين. فقال شوف، ثم يقول الدليل بقى على خمس المكاسب ان هو ياخذ المال من الشيعه كده، ان الشيعه يؤتوه بالخمس دوت. قال: واما الدليل، لانه طبعا عجز ان ياتي من القران، قال: واما دليل الخمس فالايه المباركه كما قال: والروايات الصحيحه الوارده عن الائمه الاطهار. هيبدا يستدل على خمس المكاسب من الروايات، لان القران لا يخدمه. الروايات الوارده عن الائمه الاطهار عليهم السلام في المعدن والكنز والغوص وارباح المكاسب. هل رايت عزيزي المشاهد؟ استدل السيستاني المرجع الاعلى على انواع الخمس بايه؟ بالحديث، الروايات الصحيحه اللي بيقول وارده عن الائمه. نحن لا ناخذ بهذه الروايات لانها روايات مكذوبه على ال بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. طب ليه السيستاني ما استدلش على خمس المكاسب من القران يا شيعي؟ لانه سارق، لانه لص، لانه يكذب عليك وياخذ مالك. السيستاني ليه ما استدلش من القرآن أيها الوكيل لدى السيستاني؟ لماذا لم يستدل من القرآن على خمس المكاسب؟ لأن أساسيات دينكم وأصولها ليست موجودة في القرآن الكريم. ثانيا، هنتنزل مع السيستاني ونقول خلاص الروايات اللي وردت عن آل بيت النبي صحيحة وإن في خمس المكاسب. طيب منين يا سيستاني إن الفقيه أو المرجع يأخذ الخمس؟ هل عندكم نحن نتحدى الشيعة أن يأتون برواية واحدة تدل على أن الفقيه أو المرجع له حق أن يأخذ الخمس من الشيعة؟ المفروض عندكم الإمام اللي يأخذ الخمس، والإمام مختفي بقاله 1200 سنة أو أكثر، فالخمس دلوقتي المفروض ما يتاخدش. حتى يا إخوة بارك الله فيكم لا يوجد رواية في إعطاء الخمس، يعني حتى لا يوجد. هيرقع. هنسمع فيديو الآن
للشيعي الشيخ الغزي، وهو بيثبت ان فعلا الكلام اللي احنا بنقوله الفقيه المفروض ما ياخدش الخمس ولا المرجع ياخد الخمس، وكل هؤلاء يسرقون اموال الشيعه. هيا بنا نشاهد هذا الفيديو سويا. النقطة الثالثة أن الشيعي حينما يريد أن يستخرج أو أن يخرج خمسه فماذا يصنع؟ الآن الشائع المعروف أن هذا الخمس يرجع به إلى الفقهاء. الفقهاء لا يملكون دليلا واحدا على وجوب إعطاء الخمس للفقهاء، لا يملكون دليلا واحدا. راجعوا الكتب الفقهية كلها، وراجعوا كتب الحديث كلها، وسلوا مراجع التقليد، وسلوا أساتذة الحوزة في شرق الأرض وفي غربها عن دليل واحد، عن رواية ولو كانت ضعيفة بحسب ترهات علم الرجال تقول بأن الخمس وبأن الأموال الشرعية يذهب بها إلى الفقهاء. ما يوجد ولا دليل واحد، ولا دليل واحد يوجد، ولا كلمة واحدة، وإنما عرف هذا الأمر. ولو بحثت عن الأدلة في كتب الفقهاء لوجدتها واهية جدا، لوجدت كلاما مرقعا، لوجدت ترقيعا. الغزي يقول لكم سلوا مراجع الشيعة، سلوا مراجع التقليد، سلوا أساتذة الحوزات، هدولنا دليل واحد ان الفقيه او المرجع ليه حق ان، وهذا شيعة اهو، هذا شيعي يا عوام الشيعة اللي بيسرق منكم اموالكم باسم الخمس. الشيعي يدفع ويقول هخش الجنة علشان هدفع الخمس، ولا حول ولا قوة الا بالله. بيقول لكم سلوهم هاتولنا دليل واحد. بس انا معايا الدليل عزيزي الشيعي. هل تعلم ايها الشيعي ما هو الدليل على ان السيستاني يسرق مال الخمس وله الحق ان ياخذ مال الخمس؟ قال الله تبارك وتعالى: يا ايها الذين امنوا ان كثيرا من الاحبار والرهبان ليأكلون اموال الناس بالباطل، ليأكلون اموال الناس بالباطل. ها هم والله ها هم رأيناهم في أمة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني هذه الآية تنطبق على مراجع الشيعة اللي بيسرقوا خمس الشيعة الآن. والله يعني مساكين أبناء الشيعة، مساكين أبناء شعبي من الجياع والكادحين ومن المبتلين والمحرومين الذين يقطعون خمس لقمة عيشهم المر لكي يدخلون الجنة. بيأتي الشيعي يكسب شيء صغير ويقول هطلع منه الخمس علشان أخش الجنة، علشان أتحشر مع الحسين، علشان أكون مع الإمام علي، علشان أكون مع المهدي عجل الله فرجه، وهكذا كما يضحك عليكم مراجعكم. هقرأ عليكم شوية فتاوى للسيستاني، والله فتاوى مبكية عزيزي المشاهد. هنقرأ بعض الفتاوى للسيستاني تبين كيف يسرق والجشع اللي عند هذا الرجل السيستاني، ازاي بيسرق أموال الشيعة. في موقع السيستاني واحد بيسأله بيقول له أنا موظف، واحد فقير موظف، بيقول له ما عنديش بيت. تعالوا نقرأ الفتوى مع بعض. يقول: إني موظف وتجمعت لدي أموال وأريد أن أشتري بيتا بهذه الأموال. موظف يعني بيقبض شيء يسير وعايز يجمع مال ونفسه يشتري بيت ليه ولأولاده يضمه هذا البيت هو وأولاده. أريد أن أشتري بيتا بهذه الأموال، ولكن راتبي لمدة سنة لم يكفي، لأن لو الفلوس فضلت عنده سنة لازم يخرج منها خمسها. لو ظلت عندي هذا الراتب لمدة سنة لم يكفي لشراء البيت، أحتاج إلى سنوات كثيرة لكي أشتري بيتا على الأقل. فبيقول له: أستسمحك يا سيدي السيستاني. بيقول له: هل يجوز لي أن أجمع الأموال بدون خمس وأنا بحاجة إليها؟ نفسه يجيب بيت وبيقول له هجمع الأموال بس مش هطلع الخمس. ماذا رد هذا الجشع السيستاني على هذا العام من عوام الشيعة؟ قال له: الجواب: يجب الخمس إذا لم تصرفه في مؤونة سنة، إذا لم تصرفه في مؤونة سنة. قال له يجب، لابد أنك تطلع الخمس، لدم ما صرفتهوش. انظر إلى القسوة التي يعامل بها هؤلاء المراجع عوام الشيعة. وأنا أقول صراحة أنتم يعني تستاهلوا أكثر من ذلك أيها الشيعة، أنتم يعني تستحقوا أكثر من ذلك والله بكثير. تركتم سنة النبي صلى الله عليه وسلم، تركتم مذهب أهل السنة والجماعة، مذهب النفس المطمئنة،
مذهب الذي يعتمد على الأصول، على كتاب الله تبارك وتعالى وسنة نبيه. كل استدلالاتنا في الأصول موجودة في كتاب الله تبارك وتعالى. واتبعتم السيستان واتبعتم المراجع، خلاص خليك كده، مش هتشتري بيت وبيسرق منك مالك باسم الخمس، ولن تدخل الجنة ما دمت على هذا الدين الذي يعني يطلب منك عبادة الآئمة والسجود للقبور والأضرحة. سؤال تاني، يعني والله يعني الفتوى اللي جايه دي مضحكة جدا. واحد بيقول له أنا اشتريت علبة مسامير. يعني أنت منتبه معايا يا عزيزي المشاهد؟ حتى السيستاني مش عارف هو عايز ايه من علبة المسامير. بيقول له إيه؟ في جواب سابق لكم، بيسألوا في جواب سابق لكم عن السؤال التالي: استعملت علبة مسامير فبقي بعض المسامير لم تستعمل، ففضل عندي شوية مسامير ما استعملتهمش، فهل يتعلق بها الخمس؟ الجواب يجيب السيستاني فيقول نعم إذا كان لها قيمة. ما أريد معرفته، هل تقصدون بعبارة إذا كان لها قيمة أي لها قيمة بعد الاستعمال أم قبل الاستعمال؟ بيقول أنا اشتريت علبة مسامير، فهل ان انا يجب علي ان ادفع خمس؟ قال له نعم، لو انت ما استخدمتش العلبه ديت لمده سنه لابد انك تخمسها. فالجواب قال له قبل الاستعمال. لو الشيعي اشترى علبه مسامير وغاليه شويه وما استعملهاش لمده سنه لابد انه يخرج الخمس بتاعها. شفتم اموال الشيعه بتذهب الى اين؟ شفتوا القسوه اللي يعامل بها مراجع الشيعه، وبالاخص هذا اللص المتآمر على شعب العراق. طيب انا عايز اسالك يعني ايها الشيعي، شوف انت بيتاخد منك اموال، حتى المسامير، حتى الكتاب. يعني انا هقرا عليكم بعد الفتاوى الان ان شاء الله معانا في الحلقه ديت، والحلقه القادمه تنتظروها في الاسبوع القادم حول الخمس ايضا. الفلوس دي بتروح فين؟ هل تعلم؟ السيستان الان بياخد منكم اموال الزكاه، وبياخد منكم اموال الخمس، حتى المسامير والاقلام والكتب، بخلاف السياره، بخلاف حتى ان انا هقرا عليكم فتاوى في البنزين. بياخد خمس البنزين. لو اشترى بيت لابد اشترى شيء لم يستعمله، لو بيته ما استعملوش لمده سنه لابد ان يدفع الخمس. فكل الفلوس دي بتروح فين؟ بياخد اموال الخمس، بياخد اموال الزكاه، وبياخد اموال العتبات. يعني انا كنت في زياره في الحرم المدني لصديق لي هو معروف، هو الاعلامي احمد الاحمري اللي كان صاحب برنامج مراجعه المراجعات مع الشيخ عثمان الخميس. فخدني في مكتب كده جوه في الحرم بجوار البقيع، وفتح لي درج كبير. قال لي بص، فقال لي انظر اخي رامي الى هذا، فلقيت فلوس عليها صوره الخميني، فلوس ايرانيه. فبقول له ايه ده؟ قال لي الشيعه بيرموا الفلوس دي في البقيع، وهو مسؤول في البقيع، فبيقول له بيرموها وعارفين ان الفلوس هترجع لنا احنا في الاخر. فاشحال ان هم بيرموا الفلوس دي، فبالتالي العتبات المقدسه الشيعيه اللي فيها صناديق كبيره اللي بتتملى ديت، بالتالي اللي في العراق يا ترى بيتجمع فيها فلوس قد ايه؟ اذا كان في المدينه وجمعوا فلوس كثيره من اللي بيرميها الشيعه، طب بالتالي في العراق، فالسيستاني بياخد فلوس العتبات المقدسه دي كمان. يبقى فلوس العتبات المقدسه وفلوس الزكاه وفلوس ايه تاني؟ وفلوس الخمس. وكل ده بيروح فين يا شيعي؟ انتوا عارفين بيروح فين؟ بيذهب الى ايران. طب ايه دليلك؟ انا اسالك ايها الشيعي، ممكن تذكر لي اسم مستشفى بناها السيستاني؟ هل يوجد؟ انا اريد اسم مستشفى واحده بناها السيستاني في العراق. لكن انت يعني سامحني في هذه الكلمه، انت مغفل. يؤخذ منك المال ايها الشيعي العراقي ويذهب به الى ايران من اجل تعمير ايران، ومن اجل ان يتمتع الفرس الايرانيين بهذه الاموال. وها هو السيستاني يسرق اموالكم ايها الشيعه. وفي الختام نحن نتحدى ونطالب جميع وكلاء الشيعة، سواء جميع وكلاء السيستاني، سواء في إيران أو في العراق أو في أوروبا أو في أي مكان، نحن نطلبكم على شاشة صفا في سلسلة مناظرات في إثبات سرقة السيستاني لأموال الشيعة. سنثبت لكم أن السيستاني لص يسرق أموال الشيعة باسم خمس آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اهد عوام الشيعة من أيدي هؤلاء المراجع، وخذ بأيديهم إلى نور مذهب أهل السنة والجماعة. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.